السلام عليكم الأحباب الزينة، معكم من قناة فضاء رائف سهام. اليوم إن شاء الله راح نقدم لكم كريمة طازجة اللي هي crème fraîche بصنع منزلي، والأهم أنها اقتصادية وبنينة، راح تفيدك في هذا رمضان. جيبي أي كاس كيلي به كيلة نتاع الزيت، نفس الكيلة حليب وقطعة فرماج. تقدري، أنا استعملت هذا ولا تقدري تستعملي هذاك تاع المثلثات. المهم ديري واحد الربعة خمسة هكاك باش تجيك بنينة. دور الفرماج أو الجبن هو أن ال crème fraîche تاعنا راح تجيك ثقيلة والأهم بنينة. ابقي ضربي فيها هكا بال bras mixeur، يعني كانك تخدمي في المايونيز. زيدي لها الملح والفلفل ابيض، لما عندكش معلش ديري فلفل اسود، ونكهيها باي goût تحبيه، ثوم ولا معدنوس. انا صراحة خليتها كيما هاك ما نكهتهاش، واللي تحب تنكهها ما عليها غير تنكهها. شوفي القوام كيف جاء بنين.